عسلامة حاج. يسلمك يا عايش. شنو اسمك سي؟ يوسف. يوسف. عم يوسف يظهر لي ما اكثر وشكون يعلي اكثر. ما اكثر وشكون يعلي اكثر. ولاد عيار والعلوش. ايوه. باهي. العلوش شنو احواله السنة؟ والله يا السنة يا سيدي في غادي برجولية. الغناء غادي بالحق. مرة صافي. العلوش منين لمنين؟ العلوش يا سيدي من مليون، مليون ونص، 1800. باهي. مليون. واخر تالي كاميرا. واخر تالي. هذا بمليون. هذا لا اكثر من مليون. يا حاج سامحني. انت قلت لي هذا لا بمليون. ما قلتلكش هذا، قلت لي العلوش بقداه. باهي. اي العلوش الكل معناتها. باهي. هذا بقداش؟ هذا يا سيدي 1600. 1600 قداش فيه من كيلو؟ هكاك الله اعلم، يتيح في ال 30 هكاك 35. كيفاش؟ تحب جملة؟ اي حكاية 70 هذا. هذا في 70 65 كيلو. اي في بكم؟ 70 كيلو. باهي. سيبوا هذاك، سيبوا شد لي هذه العلوش هذاك. اسمعني قرب لي، اقرب لي. لا ساعة نحبك انت تثبت تذكر ولا انت؟ هاي بركة. ثبت. لا ثبت وحدك، ثبت وحدك، عندي شك. ثبت وحدك. باهي باهي. عياري قداش هذي؟ قداش هذي؟ قداش هذي؟ هذا مليون و50. مليون و50. قداش فيه من كيلو؟ 45 كيلو. 45 كيلو. اسمعني، فما حاجة يعملوا فيها جماعة ما نحبش نحكي نقول لك شكون. يجيوا لكن ما يعرفوش، يبدلوا انثى ويقولوا خذ بركة. علوشه خذ بركة، خذ بركة. والله يا خويا نعم الخدمة هذه ما نخدموهاش، ذكر انثى. نرجعك شوية. هذاك عيال وريه الدريدي، ها الدريدي شدك شد. هذا الدريدي. الدريدي قداش هذا؟ قداش الدريدي؟ سوم ولا كذا؟ اي سوم. اي سوم هذا يا سيدي 1200. 1200 يا حاج. بالنسبة لا اعطيني شد لك المظلة. حملوا راهو دريدي حر. حملوا وحدك. لا حملوا. لا حملته. حملوا وحدك، حملوا وحدك، ما تغشنيش. سايب تلفت بيه للكاميرا. شدوا يا حاج يوسف. يا حاج يوسف قداش فيه هذا؟ فيه يعمل رصاص 200 جرام يا حاج. لا عاد لا يا حاج قداش فيه؟ قداش فيه؟ اسهل العيار يا سيدي هو يصلح به. انت حملته قلت لي نفهم قداش فيه هذا؟ يعمل رصاص، يعمل قداش من كيلو؟ اي تحب الحق؟ اي الحق معناتها الحم صافية. الحق لا الحم صافي. اي ما هو مش هو كامل. حاج يعمل 16 كيلو. 16 كيلو. 16 كيلو طول. حاج. اي حاج. انا نذبحوا بهم 16 كيلو. يا ولدي انا نذبح بهم كل يوم، راهو عندي الحلوز جزار راه. بالحق. يا حاج. اي. يا حاج. اي. ذيك فيها 12 كيلو. لا. 25 اوزنوا عياري بالله اوزنوا. خليك العياري هو قال لك ما يفوتش 30 كيلو. هو حقاني عليك. لا كذا يا حاج. يا حاج كذا هو حقاني، كذا حقاني كذا يا ولدي. لا كذا قلت لا. ها لا يا حاج هذاك ها هو قداش سوم هذاك؟ تاخذ فيه 600,000. لا عاد لا 600,000 déjà مبيع مقمر. اي 600 ما عندناش، هو مباع كما قال لك. هذا قداش؟ هذا قداش؟ بالله قداش باع ذاك؟ باع قداش؟ ها هو ها. اي قداش؟ قداش باع بالحق؟ 130. قداش؟ لا حتى انت يضر لي. لا مقمر. اسمعني. لا اسمعني، يضر لي ضربة حاج يوسف تجي خفيفة عليك. لا. هذا والله مازال كيتباع تو زاد الاستاذ. قداش؟ هذا يتباع ب 1500. 1500. اي باهي. هذايا مليون سومو باهي. بالنسبة سوم مليون سومو باهي. المليون هذايا سوم تاع ربيع مازال علوش صغير. اسمعني مش بركوس كيما كي. لا وراس خويا ما يقبل. سومو باهي. يا حاج يوسف. يا حاج يوسف. يا حاج يوسف. يا حاج يوسف. حاج يوسف اللي يتفرجوا فيك خلي يرحموا على والديك. خلي يرحموا. نتحدثوا بالحق. تو عندنا هذه السلعة هذه كل ما نعطيك كله بعض على مليون. لا هذه فاهم على مليون. ها باش نقول لك خلي اسمعني. خلي اللي يتفرج يجي يختار ويهز. ها باش نقول لك هذه فاهم من 1700 حتى الاخر niveau مليون. من مليون و17 700. مليون 700 صح. حاج تو تقعد حاج اخوي بربي ركز لي في عينيه راه مش قاعد يقول في الحقيقة. لا قاعد يقول في الحقيقة. حاج حاج تو يعود يقول في الحقيقة هذا هو يصور ويعرف. يا حاج يا حاج هذوما من 800,000. للمليون و300 وخلي التوانسة. لا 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 خويا ما نغرش حتى بواحد ويجي هنا يقعد شوية مغير. لا الحق كيما باش تتكلم تو كيما باش يجوا الواحد تقعد شوية على كيما قلت من مليون للمليون 700 من الاخر هذه موجودة. على الاقل حاج يوسف ما ورالكمش علوش نتاع 3 ملايين. لا ما وريناش. اذا كان هذا بمليون و700 راهو فيه اكثر من 80 كيلو، اكثر من 80 كيلو. باهي اكثر من 80 كيلو. اما حاج يوسف ديما راهو مازال مشيعها على سوام. لا لا استنى يا حاج يا حاج يا حاج. هيا هذا قداش؟ هذاك قداه قلت وراك 1600. هذاك كيف قال مليون و400. لا ما قالش مليون و400. هذا يا سيدي اللي كنت 1500. هذا بمليون ونص. تبارك الله. ايه تبارك الله. اذا كان هذا بمليون ونص معقول برشا السوق. معقول برشا. هات لي سلعة مليون. هات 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 باهي مثال جيب لي سلعة مليون. سلعة مليون. سلعة مليون. باهي استنى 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 استنى. هذايا ب 1000 دينار. باهي لا سامحني اعطيني واحد يفهم لها. ترى استنى. لا لا انت غشاش. لا لا ايش اخوي ايش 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 ايش. حمله حمله حمل علوش هذايا، حمل علوش هذايا. اعطيني قداش فيه من كيلو، قداش فيه من كيلو، قداش فيه من كيلو. 30 هذا. ها 30 30 30 30 هكاك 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 تهزوا 30 30 كيلو تاع 30 كيلو تاع 30 كيلو. لا الحمصه قول له الحمصه قداش، قول له الحمصه قداش. 15 كيلو 15 كيلو 15 كيلو يتسمى به 15 كيلو هكاك 15. قداش قلت لي انت سومو؟ قلت مليون. مليون صحاح. هاي لكن كيف تشوف هو تشوف لك 40 كيلو بالميزان، 40 كيلو بالميزان يطلع بمليون. هاي وباهي معاك على قداه انت 30 كيلو حسبتك على 25000. هاي حسبتك على 25000. حي ولا مذبوح حسبت؟ يا حسبته لك حي 25 الكيلو. هاي يعني يا حاج غالي ياسر الحكاية. لا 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 مش غالي. شوف السلعة وتعدي قدام وشوف، شوف بحذايا بجنب من غير ما هاك شفت هذه. تعدي قدام وشوف، تعدي لهذايا ها. باهي هاي شنو انت هذاك يقول امشي لهذاك وهذاك يمشي يقول هذاك. باش تعرف الاسوام. هالفلوس هذه هذا هاتوا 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 الفلوس هذاك. هاتوا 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 فار هذايا، فار هذايا فار. قداش قداش هذا؟ قداش هذاك ب 800 برك. خاف ربي. هاي هذا بالنسبة لهذاك. حملوا حاج يوسف. والله محمد قداش فيه من كيلو؟ قداش فيه من كيلو؟ هاتوا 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 حملوا عاش ولدي، حملوا عاش ولدي. وري بالكاميرا. اي الفلوس هذا قداش؟ قداش؟ قدام كيلو مذبوح ما هكا ولا؟ اي هذاك يعمل 10 كيلو. 10 كيلو 11 كيلو 11 كيلو اللحم فيه. اللحم اي انا كي نشريه بالكيلو لا عاد على 43000 الكيلو. شنو تحب تحسب لي كيلو ب 80000؟ لا ما نحسبوش 80000. هاي توا 10 كيلو هاي. وعلى 43 دينار هاي. يا حاج راهو ب 430000. يا خويا هذاك اللي توا احنا هذاك تحب تبيعوا لي ب 800؟ لا نبيعوا لك كذا على سوم هو واقف هكاكا ب 800 800. هذاك 10 كيلو لحم ب 430000. هذاك اللي موجود توا وتعدي اللي بجنبي يشوف تلقاها اكثر. ها الحاج يوسف مش قاعد يقول في الحقيقة، الحاج يوسف قاعد يشنع في الأسواق. دقيقة. لا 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 عياري لا حد شيء. يا عياري يجي. لا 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 شوف الحاج يوسف وانت تحب ترفس وتحب تلم الفلوس. من الرفس يا راجل مع الزواوله فيها رفس هي. لا مع الزواوله. لا لا ثم سوم 10 كيلو لحم ثم سوم يحب يحسبوا ب 800000 في 10 كيلو لحم يحب يحسبوا 800000. ما ثماش 10 يعني الكيلو دقيقة هو قال الكيلو ب 80000. ما يدريش على الميزان راه. الكيلو ب 80000 معقول. الكيلو ب 80000 معقولة. لا لا مش معقول مش معقول. لا ماهوش. وزارة التجارة قالت كيلو اللحم مذبوح ب 43 دينار. فهمتني؟ اي علاش ليه؟ معناتها علوش كمن هذا شدوا انت عندك. شدوا عندك العلوش هذا. قداش فيه ميزان هذاك؟ قداش فيه؟ انا هذا الكاكاليه. قداش فيه؟ قداش فيه؟ هذا 37 38 كيلو. هذا حي. حي. يعطي قداش باش يعطي؟ هي يحسب انت في يعطي 20، يعطي ما يعطيش، يعطي 15 كيلو. لا يعطي شطر النص. 38 يعطي 18 كيلو، 18 19 كيلو. donc هذايا لازم السوم نتاعو ما يفوتش 800,000. والله يا خويا زاد نحن كي ما خلصناش، العلفه غالية، جيت تعمل في حسابك تلقى حساب. تو اذا كان مش انت فلاح ولا قشار؟ والله تنجم تقول فلاح وقشار. علاش نحن فيها؟ لا مع الشمس اخويا. لا نحن مظل، مظل ما نحياش. انت يا ابيض كلك بكل يد مش ليه جت الفلاح باين قشار. القشار جاي الاسود جاي القشار، اسمعني وجه وزر المسكين تاعك تقول له يا رب يا رب. شعل الاسعار. لا وحرام والله يا فلاح رزق حنا ماشي العلف غالي. لا ثماش ضرب هذا، ثم شوية مستحبة معقولة. وقتاش تعرف العلفه غالية، في المطر ربي يعطيك العلفه غالية والله يا رو. اسمع الحشيش موجود، ما ثماش الحشيش بكثرة في اي بلاصة والله ما ثم. كون جا ثم الحشيش موجود تلقاه السوم مستحبة، اما العلفه غالية. الشعير يكون ناخذوا فيه بسوم صباح بسوم، ال concentré كيف شكاره 50 كيلو غالي السعر، غالي الاسوام اخويا غالي، العلفه غالي.